درسنا لليوم أيها الأصدقاء قائمة منسدلة عن طريق تحقق من الصحة، لكنها تأخذ البيانات الجديدة وذلك بالاستفادة من ميزة الجدول. لدينا هذا العمود ولدينا هذه القائمة. نلاحظ أن هذه القائمة أخذت البيانات الموجودة هنا. إذا أحببنا أن نسجل اسم جديد، عندما نضغط Enter نلاحظ هذا الاسم تابع وأخذ نفس التنسيق، أي أنه أصبح خاص بالجدول، ومباشرة تم وضع اسم باسم هنا. هذه القائمة المنسدلة لندخل إلى خصائصها، نلاحظ أنها تقول أنا مخصصة من أي 2 إلى أي 9. الآن عندما نضيف اسم جديد آخر نلاحظ أنها تغيرت أيضا مباشرة عن طريق الميزة، أصبحت PNA10. كيف تم تصميم هذا الجدول؟ نحن نكتب ونضيف الأسماء ونحدد من هذا الجدول أننا نريد له أن يكون جدول. هذا الخيار نوافق عليه، أصبح جدول. إذا كنا نريد أن يضم الجدول العنوان السطر الأول نضيف له هذا الخيار، فإذا أخذ السطر الأول. الآن كيف سوف نضيف التحقق من الصحة؟ من هنا نطلب قائمة، ومن القائمة نحدد هذا المجال. الآن تم التحديد مباشرة، نلاحظ أنها أخذت الاحتمالات الموجودة. عندما نضع احتمال جديد نلاحظ أنه تلون بما يعني أننا حصلنا على أن هذه الداتا الجديدة دخلت ضمن المجال، وأيضا دخلت ضمن مجال التحقق من الصحة. لكي نتحقق أكثر نلاحظ أن المجال أصبح إلى الاسم. برمجة مفيدة جدا. نحن كنا نعرف التحقق من الصحة، لكن المجال كان يبقى ثابتا. الآن الجدول الذي نستخدمه إذا تم وضع له خيار الجدول، هذا العمود، هذا المجال، فإذا نستفيد أن التحقق من الصحة يصبح مطاطيا ويأخذ البيانات الجديدة. درس مهم جدا. أرجو أن أكون قد توصلت إلى شرحه بشكل مفصل. نلتقي غدا إن شاء الله.